البيبسي يعني بعيدا عن الزواج، البيبسي دير بالك منه. عمي انا مو خاطب البنية، عمي انا خاطب البنية على اساس ورا شهرين اتزوجها. ليش مو عمي؟ تعال جاي، عمي كان يشرب بيبسي، عمي صغير يجيب ويشرب بيبسي، يجيب ويشرب بيبسي. كبر، ها كبر، لما كبر يا ولد عمره ايش كثر صار؟ عمره صار 70، دعم لوري ومات. انا لان ما اتزوج، فهذا مضر بالصحة. خلاص قاعد وانت قاعد تطقطق علي، ايش دعوه يا حسز؟ بسألك جد، ترى جد بسألك. يعني شنو المانعني اتزوج؟ وش مانعك تتزوج؟ يعني 28 والله. يعني بو عمر الزواج، ليش ما تزوجت؟ ها، المانعني الخيانة. تخاف تنخان؟ ها؟ تخاف انت تنخان ولا انت تخون؟ لا والله انا اخون. واضح. المرة من اخذها لازم اوفي وياها، فانا هنا ما اقدر اوفي، فلما اكون وفي اودي انا شو اسمه. صدق انت خاين؟ انت شخص خاين؟ اي والله. صفة ذميمة دي. ها؟ صفة ذميمة والله. والله مو صفة ذميمة يا خيتي، بس ما انا ما اقدر، انا اشوف مرة حلوة ما اقدر شو اسوي، ما اسيطر على مشاعري، ما يعني اقدر. انت خاين وخفيف بعد. لا مو خفيف، بس قدام الحلوات. اي خفيف يعني. فدوى القلب، ايش طلبت منك واتساب؟ لا ما يحتاج. لا ممكن اسالك، طلبت منك لا واتساب؟ انا بحكي عموما، ما حكيت علي، ايش فيك؟ نهله، خل احاكيك وجاوبيني. قلت لك زين. رقمك؟ لا. قلت لك اريد السناب مالك؟ لا ما قلت سناب عندي. خلاص لا عاد انطيني اياها هسه خلاص. no way ذا. اعطيني اياها هسه، ما طول ما قايل لك انا. على العلن الانسان يكون صريح، والله الانسان يكون صريح، يعني الخاين خاين عادي، بس ما اعتقد انه خاين، بس يقول مو واضح على وجهه خيانة، بس يلا. والله لا انا ابد ما اخون. واضح والله، ما راح تخونه اكيد. ابو عناد ايش سويت بي ابو عناد؟ بس ما قلت ليش الحين، خلاص جاوبنا، خلينا ننزل. والله قلنا حتى ما حتى السوالف طارن من راسي. شلون كنت محضر كذبه؟ قول أصفط انت راحت. الحين تزوجت، والله صدق قول يعني عادي. ها؟ ليش الحين ما تزوجت؟ شو اللي مانعك؟ عادي قول. ما لقيت بنيه تستر عليك. لا شوف انا يعني انا افكر بوحده، بصراحة يعني هيك تكون يعني شخصيتها حلوة نفسي، يعني هيك جميلة طبيعية، ما مسوي عمليات تجميل، هيك من الله حلوة. العراق أي. ما شاء الله يعني ال number 1 بالجمال على فكرة. اي لا لا احنا عندنا جميلات. يا ول نسيت انا مرتبط يا ولا معث، اقول صدق كذب كذب، نسيت انا. نسيت والله مرتبط، والله ما تقولوا لي يا ولد والله نسيت. الولد نسينا والله. يا لا ولد. اختي لا شرف بيك. ابو عناد ما يبين يمي. والله ضحكني قال نسي اني مرتبط. زاد الكل شو هو. عموما الله يسعدك حس حسام، تشرفنا الله فيك. يبارك. وبلبة ثاني باذن الله. والله على راسي. حياك الله انت وجمهورك اللي عندي، الله هاي يسعدك. ناخذ حصانه لان انا عندي شوية. نسيت الحكم والله نسيت، قول احكامك سمح بس. لا يعني والله خلاص هاي اول مرة نلعب وياك، راح اخذها حصانه وها هي. شو ما متابعتني في دور قلبك؟ شكرا كثير، بتابعك اكيد. في دور وشك ليش عجب؟ تمام حس نطلع ان شاء الله مرة ثانية. يلا ماشي يلا. ثانية. حبيبي الله يسعدك، حياك.